مرحبا. إذا في إطار استكمال دروس الوحدة الرابعة من المقرر ديال الخامس ميز ابرونتيساج اون فرونسي، غادي ننتقلوا للصفحة 114 مع المكون ديال ليكسيك تحت عنوان لا سينونيمي. إذا غادي نتعرفوا على المعنى ديال لا سينونيمي، شنو هي لا سينونيمي، وغادي نشوفوا بعض الأمثلة. غادي نبداو بالفقرة ديال جوبسيرف اي جو ديكوفر. دونك عندنا 3 phrases. La première, il est impossible de laisser Gazelle sur le bord de la route. B, il est impossible de laisser Gazelle sur le bord du chemin. C, il est impossible de laisser Gazelle sur le bord de la voie, ou bien la chaussée. ندوزو الفقرة ديال جو مانيبول et je réfléchis. نجاوبو على الأسئلة. عندنا la première question. Souligne ce qui change d'une phrase à l'autre. إن أول سؤال قالك لاحظ ما الذي يتغير من جملة إلى أخرى، يعني بين A و B و C شنو كيتغير لنا في هذيك الجمل. إذن غتكونوا لاحظتوا مزيان بأن الجمل كيتعاودوا، فقط واحد الكلمة هي اللي كتغير. دونك il est impossible de laisser Gazelle sur، هذا هو الجزء اللي ما كيتبدلش في هذه الجملة. وكنلقاو أو بيان sur le bord plutôt كنلقاو بأن عندنا دو لا روت دو شومان دو لا فوا هما الكلمات اللي كيتبدلوا لنا في هاد لي فراز هادو. دونك غادي نقولوا دو لا روت دو شومان دو لا فوا، هادو هما الكلمات اللي كيتغيروا في هاد الجملة أو في هاد الجمل. La deuxième question, par quel mot a été remplacé le nom route dans les phrases B et C؟ يعني في هاد السؤال قال لك شنو هما الكلمات اللي كيعوضوا لنا روت في B و C. يعني A و B و C هما نفس الجمل، غير عندنا كلمة لا روت معوضة في B و C بواحد كلمة أخرى ولا بواحد كلمتين أخرتين. شنو هما؟ دونك في لا فراز B لا روت عوضناها بشومان وفي C عوضناها بفوا. دونك غادي نقولو دونك لو مو route ou bien le mot la route elle est remplacée par chemin et voie. 3. Est-ce que le sens de la phrase change؟ يعني من بعد ما غيرنا هاد الكلمات، ما بدلنا روت بشومان وبفوا، واش المعنى ديال الجملة تغير؟ Donc la réponse غادي نقولوا non, le sens de la phrase n'a pas changé ou bien ne change pas. La question 4, comment appelle-t-on ces mots qui ont presque le même sens؟ كيف نسمي هذه الكلمات التي لها تقريبا نفس المعنى؟ دونك هذا هو الدرس ديالنا. دونك on les appelle les synonymes. دونك les synonymes نسميهم les synonymes، المرادفات بالعربية هما المرادفات. انتقلوا لجو retiens. Donc on appelle synonymes des mots qui ont le même sens ou presque le même sens. Souvent il en existe plusieurs. Donc كنسميو les synonymes الكلمات اللي عندها نفس المعنى أو لا تقريبا نفس المعنى، يعني ماشي بالضروري يكون المعنى متطابق 100%، يعني يكون نفس المعنى أو لا المعنى قريب. وقال لك souvent il en existe plusieurs، يعني كاين بزاف ديال المرادفات لكل كلمة. Exemple عندنا magnifique، beau، splendide، merveilleux. دونك كتلاحظوا هادو كلشي مرادفات لنفس الكلمة. كذلك عندنا énorme، grand، gigantesque. دونك magnifique، beau، splendide، merveilleux، كلشي هاد الكلمات عندهم المعنى ديال رائع أو لا جميل أو لا يعني جذاب، خلاب. énorme، grand، gigantesque هاد الكلمات كتعني يعني شي حاجة اللي كتكون كبيرة. énorme يعني ضخم، grand كبير، gigantesque كذلك المعنى ديال كبير جدا ضخم. On les utilise pour éviter les répétitions à l'écrit. قال كنستعملوا هاد المرادفات هاد لي سينونيم كنستعملوهم باش نتجنبوا تكرار في الجملة، يعني عوض ما نبقاو نكرروا نفس الكلمة كل مرة كنبقاو نبدلوا في الكلمات ولكن كيبقى المعنى هو نفسه. Exemple مثال ديال واحد الجملة فيه واحد الجملتين فيهم مرادفات. Nous sommes impressionnés ou bien nous sommes impressionnés par la caravane. Nous sommes impressionnés par la roulotte. Donc
هاد الجملتين عندهم نفس المعنى، واخا بدلنا لا كارافان بلا غولوت اللي هما مرادفات، يعني نحن يعني أعجبنا بهذه القافلة. دونك لا كارافان و لا غولوت عندهم لو ميم سونس. Les synonymes appartiennent en général à la même catégorie grammaticale. قال لك المرادفات كتنتمي بصفة عامة لنفس يعني الصنف النحوي. يعني كلمات ملي كتكون مرادفات كتلقاو عندهم نفس الطبيعة. مثلا exemple une traversée un voyage. donc une traversée un voyage كتلاحظوا بأنهم مرادفات وبجوج بهم ce sont des noms يعني أسماء. une caravane une roulotte non. Se réveiller se lever verbe. donc une caravane une roulotte ce sont des noms, ce sont des synonymes ولكن أسماء. se réveiller و se lever يعني استيقظ بجوج معنيين مختلفين. ce sont des verbes يعني أفعال. يعني كتلقى السينونيم خص يكون عندهم نفس الطبيعة ديال الكلمة، يعني إما يكونوا أسماء بجوج ولا أفعال بجوج ولا صفات بجوج إلى آخره. غننتقلوا للفقرة ديال جو مونطرين. بار لانتروس دون شاك ليست، يعني أشطبوا على الكلمة الداخلة في كل لائحة. عندنا A B C D E، عندنا 5 ديال اللوائح فيهم مرادفات، ولكن كاين واحد الكلمة ماشي يعني من نفس المعنى. كتلقى واحد الكلمة داخلة ما عندهاش نفس المعنى مع الكلمات الأخرين. دونك عندنا A entendre regarder voir observer. donc entendre كتعني سمع c'est un verbe. regarder نظر، voir رأى، observer لاحظ. دونك كتلاحظوا بأن هذه الكلمات تقريبا عندهم نفس المعنى، واخا ما عندهمش نفس المعنى 100%، ولكن عندهم نفس المعنى باستثناء كلمة entendre اللي عندها علاقة بالسمع. دونك غادي نشطبوا على entendre. B عندنا grand immense minuscule gigantesque. دونك هاد الكلمات عندهم المعنى ديال الضخامة أو الكبر، باستثناء كلمة minuscule اللي كتعني العكس تماما، يعني صغير. شي حاجة اللي minuscule كتكون صغيرة، في حين immense grand gigantesque كتعني كبير. سي يعني اللائحة الثالثة عندنا calme tranquille brillant silencieux. donc calme tranquille silencieux عندها المعنى ديال الهدوء السكوت، ولكن bruyant هو الضد، هو العكس ديال هذا المعنى اللي هو يعني شي حاجة اللي كتكون عندها ضجيج أو لا دوي. يعني bruyant هي اللي غادي نشطبوا عليها هنا. دي avion auto voiture automobile. دونك هادو ساهلين باينين. دونك auto voiture automobile هي السيارة، السيارة يعني مرادفة لكلمة سيارة. افيون هو اسم ديال الطائرة، دونك الطائرة. دونك غادي نشطبوا على افيون. امي كاماراد كوزان كوبان. دونك كوزان هو ابن العمومة. امي كاماراد كوبان سون يعني المعنى ديال صديق. دونك كوزان هو الكلمة الداخلة هنا، كوزان غادي نشطبوا عليها. ثم ننتقلوا للتمرين السادس في الصفحة 115. غادي نحاولوا نزربوا شوية باش ما نتعطلوش، باش ما يطوالش هذا الفيديو. عندنا في التعليمة recopier les mots suivants en constituant 4 séries de synonymes. يعني نعاودوا الكتابة ديال هذه الكلمات باش نكونوا 4 ديال لوائح ديال مرادفات، يعني نكونوا 4 ديال اللوائح بمرادفات عندهم نفس المعنى. إذن غادي نبداو باللائحة الأولى. الكلمة الأولى اللي عندنا اللي هي مولوس. دونك مولوس هو واحد النوع ديال الكلاب كتسمى مولوس. دونك عندنا مولوس وعندنا شيان وعندنا انيمال. دونك مولوس شيان انيمال appartient à la même liste، يعني بنفس اللائحة. دونك انيمال كتعني حيوان، مولوس وشيان راهم كلاب يعني حتى هما حيوان. هذه اللائحة الأولى. ثم عندنا فواياجي. دونك فواياجي سفر، عندنا كذلك سو ديبلاسي. فواياجي سو ديبلاسي، وعندنا بارتير. فواياجي سو ديبلاسي بارتير، هذه اللائحة الثانية. ثم اللائحة الثالثة هي arrêter garer
et stationner. Arrêter, garer, stationner. يعني arrêter توقف, garer يعني ركن, stationner ركن. عندهم نفس المعنى. donc مرادفات. ثم اللائحة الأخيرة هي beau, joli et mignon. beau, joli et mignon اللي كتعني جميل. donc ce sont des synonymes adjectifs. هما adjectifs. صفات. donc كان هذا هو التمرين. ثم غادي ننتقلوا جومي فالو. Recopier les mots ci-dessous et forme des couples de synonymes. تقريبا نفس التمرين، نفس التعليمة. قال لك أعد كتابة الكلمات يعني مثنى مثنى. يعني غادي نحاول نكونوا مرادفات ثنائيات. كل جوج كلمات نكونوا بهم مرادفات. إذن غادي نبداو بأول كلمة اللي هي افونتور. دونك افونتور كتعني مغامرة. دونك الكلمة اللي عندها تقريبا نفس المعنى هنا هي فواياج. دونك سفر. ممكن نقولوا مغامرة أو لا سفر. دونك افونتور فواياج. ثم عندنا لو فيرب بريي يعني لمع أو لا سطع. دونك بريي هنا لو سينونيم ديالو هو سانتيي. سانتيي. موفمون geste, joyeux bijou, donc joyeux ou bijou يعني الجوهرة أو الجواهر مجوهرات. faire parcourir, donc faire هو parcourir المرادف ديالها parcourir. ثم عندنا récit histoire حكاية أو قصة. هادو هما المرادفات اللي عندنا في هاد الكلمات. L'exercice numéro 8, dans chaque phrase, remplace donné par l'un des synonymes proposés. يوم produit, offre, indique, accorde, distribue. Donc في التمرين قال لك عندنا جمل فيهم لو فيرب دوني أعطى. هذه الكلمة في كل جملة غادي نبقاو نعوضوها بواحد الكلمة اللي هي مرادفة ليه اللي عندها نفس المعنى. وهاد لي سينونيم عطوهم لنا. دونك عندنا produit, offre, indique, accorde, distribue. دونك هاد الكلمات هادو عندهم المعنى ديال دوني ولكن حسب السياق ديال الجملة. غادي نبداو بلا بروميير فراز. عندنا لا مامون دون لي غاليت او زونفون. الأم تعطي يعني الكعكات إلى الأطفال. دونك هنا دون غادي نعوضوها بواحد مرادف آخر اللي يكون عنده نفس المعنى. إذن في هاد لا فراز لو فيرب دوني عنده المعنى ديال توزع. يعني الأم توزع الحلويات على الأطفال. دونك غادي نقولوا لا مامون ديستريبيو لي غاليت او زونفون. ما نقدروش نديرو برودوي تنتج هنا دون ما عندهاش المعنى ديال تنتج. وما نقدروش نديرو انديك حيت ما عندهاش المعنى ديال تدل. دونك خصنا نقراو الجمله ونفهموها مزيان على حسب السياق كنحطو الكلمات. بي cette carte donne des indications sur le chemin à suivre. يعني هذه البطاقة تمنح ولا توفر ولا تعطي المؤشرات على الطريق الذي يجب أن نسلكه. دونك هنا دون عندها المعنى ديال انديك حيت شتو دي زانديكاسيون. دونك غادي تكون عندنا انديك يعني تدل عندها المعنى ديال تدل. Donc, غادي نقولوا cette carte indique des indications sur le chemin à suivre. C. Papa donne une grande importance au temps. أبي يعني يمنح أو لا يعطي وقتا مهما أو لا أهمية عظمى للوقت. دونك هنا donne عندها المعنى ديال accorde يمنح. دونك غادي تولي papa accorde une grande importance au temps. D. Cet arbre donne des dattes délicieuses. هذه الشجرة تعطي ثمارا لذيذة ولا ثمارا يعني الثمار هنا تمرا لذيذا. دونك هنا دون عندها المعنى ديال برودوي تنتج. يعني هذه الشجرة كتنتج لنا تمر لذيذ. دونك cet arbre produit des dattes délicieuses. E. L'invité donne un cadeau au nouveau-né. يعني الضيف يعطي هدية للمولود الجديد. دونك هنا دون عندها المعنى ديال أوفر يعني يهدي. هذا الضيف
أهدى هدية للمولود الجديد. L'exercice numéro 9. Choisis le synonyme pour remplacer ce qui est souligné. قالك اختار المرادف باش تعوض الكلمة اللي تحت منها السطر. من arriver au vol. دونك عندنا arriver au vol هما الكلمات اللي غادي نعوضو بهم ما تحته سطر. دونك عندنا le trajet en avion a duré presque 2h30. يعني المسار في الطائرة استغرق حوالي 2.5 ساعات. دونك هنا لو تراجي اون افيون غادي نعوضوه بلو لو فول، يعني الطيران، المسار ديال الطائرة هو الطيران. دونك غادي نقولو لو فول a duré presque 2h30. B. Le groupe de touristes est impatient de débarquer à la place de la fontaine musicale. يعني المجموعة السياحية est impatient يعني متشوقين للنزول في ساحة الفرقة الموسيقية. دونك هنا ديباركي غادي نعوضوها بأغيفي كتعني وصل. دونك غادي نقول لو جروب دو توريست est impatient d'arriver à la place de la fontaine musicale. إذا كان هذا كل شيء بالنسبة لهذا الفيديو. أتمنى أن تكونوا قد استوعبتم يعني المعنى ديال لا سينونيمي و لو سينونيم. دونك قلنا لو سينونيم ولا لا سينونيمي هو الترادف، يعني كلمات عندها نفس المعنى أو لا حوالي تقريبا نفس المعنى. إذن وصلنا للنهاية. شكرا للمتابعة وإلى اللقاء.